إلهي لا تكل نفسي لنفسي، إذا والله تخذلني السجايا. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم.